اذا اخواني الكرام، تيبقى كان المغرب احسن كان، احسن كاس افريقيا على مر التاريخ التي نظمت في جميع الدول الافريقيه. تتبقى هذه احسن دوره واحسن كان، لا من ناحية التنظيم العالمي، لا من ناحية الملاعب اللي على مستوى عالي، لا من ناحية البنية التحتيه، لا من ناحية الحضور الجماهيري الكثيف للمغاربة اللي بينوا على انهم شعب رياضي، شعب تيحب كره القدم. هاد اللقطة هذه البارح لقطة انسانيه مسات الجميع، ماشي غير المغاربة ولا الكاميرونيين، اي مشجع. شوفوا المغاربة كيفاش التفوا حول هذا المشجع هذا، اللي هذا المشجع اخواني انا كنت حاضر في ال terrain هذا 8 دقائق قبل ما يسالي الماتش، خرج جلس في ديك البلاصة في واحد الممر الخاص بالخروج الجماهير، جلس مكتئب حزين. ربي اللي عالم به، راه خسر بلادو، راه اي واحد يخسر المنتخب ديالو راه غيتاثر. هذا راه ماشي غير فريق ديال مدينتك ولا، هذا منتخب قومي، منتخب تيمثل البلاد كامله. وشوفوا المغاربة كيفاش التفوا من الحول ديال هذا المشجع هذا، واساوه ونساوه في الهزيمة وبدلوا ليه بدل الحزن فرحه، من فرحه الحزن، من حزن على هزيمة المنتخب ديالو وخروجه من دور الربع النهائي الى فرحه مع المغاربة واحتفاليه مع الجمهور المغربي لتاهل المنتخب المغربي. راه هكا، شوف هذه هي اخلاق المغاربه. المغاربة شعب استثنائي، فين ما مشينا تنخليو واحد الصدى طيب، تنخليو واحد البصمة ديالنا اللي تتكون ديما طيبه، تتبين باللي المغاربة شعب استثنائي. ما نقولوش احسن شعب في العالم، هذيك المقولة تيقولها الاخرين الاجانب العرب وكذا، تيقول المغاربة احسن شعب في العالم. حنا شعب استثنائي، ما عندناش خونا، ما تيشبه لنا حد. بلا ماشي نوضوا شي واحد يقول لنا حنا كيف كيف ولا لا، ما تيشبه لنا حتى شي واحد. حنا المغاربة لا في الكرم ديالنا لا في الطيبوبه ديالنا، وحتى ملي تنغضبوا على شي حد تيكون الرد ديالنا خايب، والحروبات معنا حنا كلها خسارة، حروبات معنا خسارة في اي مجال. حنا المغاربة حنا ما تنشبهوا حتى شي حد. هاد اللقطة هادي راه ما عمرك تشوفها من غير المغرب. راه دول اخرى، منتخبات اخرين، ماشي الجمهور ديالهم، اللعابه ديالهم استهزئوا من جمهور، واحد من الجمهور اللي تيجسد واحد الشخصيه ماشي غير الشخصية اللي تتمثل بلادها، انما تتمثل افريقيا كامله. واحد السيد راك شفتوا اللقطه، تيجسد الشخصية ديال باتريس لومومبا، الرجل الثائر، الرجل اللي تيعرف الثورة بصح، اللي كان déjà توشح من ملك الثوار، من السلطان محمد الخامس. كانوا شي دول باقي كاع ما تاسسوا ديك الساعه، ناض اللاعب ديال ديك الدولة ناض استهزأ من هاد السيد هذا، تيتسحب له راه شخصية تيمثل شخصية عاديه. كون كنتو ولاد الثوار بصح، ولاد المجاهدين، تكونوا تعرفوا شكون هو باتريس لومومبا. تحياتي. كما تنقولوا المغاربة ماشي يشبه لهم حتى شي واحد، بلا ما تبقى تقارن راسك معايا، بلا ما تشبه راسك بيا، انا بوحديتي استثنائي في العالم. تحياتي لكم.